امرأة بيضاء تجلس بجانب رجل أسود بالطائرة، وكانت متضايقة جدا من هذا الوضع. لذلك استدعت المضيفة وقالت لها: من الواضح أنك لا ترين الوضع الذي أنا فيه، لقد أجلستموني بجانب رجل أسود، وأنا لا أوافق أن أكون بجانب رجل مقرف، يجب أن توفر لي مقعدا بديلا. قالت لها المضيفة: اهدئي يا سيدتي، كل المقاعد في هذه الرحلة ممتلئة تقريبا، لكن دعيني أبحث عن مقعد. غابت المضيفة لمدة دقائق، ثم عادت وقالت: سيدتي، كما قلت لك، لم أجد مقعدا واحدا خاليا في كل الدرجة السياحية، لذلك أبلغت الكابتن، فأخبرني أنه لا يوجد أيضا أي مقاعد شاغرة في درجة رجال الأعمال، لكن يوجد مقعد واحد خال في الدرجة الأولى الممتازة. وقبل أن تقول السيدة أي شيء، قالت المضيفة: ليس من المعتاد في شركتنا أن نسمح لراكب من الدرجة السياحية أن يجلس في الدرجة الأولى الممتازة، لكن وفقا لهذه الظروف الاستثنائية، فإن الكابتن يشعر أنه من غير اللائق أن نرغم أحدا على الجلوس بجانب شخص مقرف لهذا الحد. ثم التفتت المضيفة نحو الرجل الأسود وقالت: سيدي، هل يمكنك أن تحمل حقائبك اليدوية وتتبعني؟ فهناك مقعد ينتظرك في الدرجة الأولى الممتازة. في هذه اللحظة وقف الركاب المذهولون الذين كانوا يتابعون الموقف منذ بدايته، وصفقوا بحرارة للمضيفة لتأديبها غير المبشر للسيدة البيضاء. مخلوقون من نطفة، وأصلنا من طين، وأرقى ثيابنا من دودة، وأشهى طعامنا من نحلة، ومأوانا حفرة تحت الأرض، فلماذا نتكبر؟